القانون. المادة الثانية، من لم يتفق مع الرئيس فليقرأ المادة الأولى. ولا كما قال اليهودي، فيك لالا فيك لالا. اللي قالها الرئيس المادة الأولى راه كاينة. إلا قلتي هذا الشيء اللي قال الرئيس كذوب، قرا المادة الأولى. حزب الأصالة والمعاصرة على مستوى سوس، السي البخاري. نعم. على مستوى سوس. نعم. حزب الأصالة والمعاصرة يقولون قادم بقوة لكي يكتسح الساحة، أو على الأقل يفرض حضوره ويصبح رقم المعادلة. شوف، صحيح هذا الكلام؟ لا، شوف، لا ما صحيحش. أي حزب اللي غيقول لك ودي سأكتسح الساحة، لا، لا العدالة ولا الاتحاد الاشتراكي، لا الأحزاب كاع العتيدة كلهم، لا الأصالة والمعاصرة راه غير يسبحوا ضد التيار. لأن علاش؟ كاين واحد العنصر ما خصناش ننساوه. شنو هو العنصر هذاك؟ التصويت العقابي. شكون اللي كيدير هذا التصويت العقابي؟ الشعب. الشعب. الشريع، المجتمع المدني. التصويت العقابي. شحال من واحد دابا غادي يصوت ضدك لان داك الشيء اللي كنتي تقول ما درتيه. الا ما كنت كاين شو جوج ثلاث الحوايج. النضج كاين السياسي شوف. والنضج السياسي مثلا في سوس وصل عند المواطنين انهم يديروا التصويت العقابي بحال في اوروبا مثلا؟ وصل؟ لا، كاين تصويت عقابي. التصويت العقابي تيديروا المجتمع المدني والشباب، والتصويت العقابي تديروا انتم دابا. دابا هذا البرنامج نديروا التصويت العقابي ضد هاد الاحزاب اللي ذكرنا كلها، راه علينا دابا. واش حنا مع الاحزاب اللي قلتي؟ دابا تعرات لا التصويت العقابي والعزوف عند الشباب، العزوف والتوقيت الانتخابي والتوقيت يوم الاقتراع واختيار يوم الاقتراع وكيفية الاقتراع، هادو كلهم وسائل ما يمكنش شي واحد يقول لك اودي راه غادي يقطع الساحة. مزيان. شنو هو الشخصية السياسية اللي كتحترمها بزاف على مستوى سوس؟ حتى هي مثيرة للجدل. شنو هو؟ إيه، شكون هاد الشخصية؟ حتى هي الشخصية مثيرة. هي أنا بكل تواضع، يمكن تنقول لي أب الروحي، أب الأب الروحي ديالك؟ الأب الروحي تقريبا، لأن علاش شكون هو؟ شكون هو؟ الحاج علي قيوح. الحاج علي قيوح. ما يمكن يقول لك الاستقلالي الأول عندك في الجزء. الديمقراطي الأول كاع، الديمقراطيين، الحزب الوطني الديمقراطي هو اللي يهزو في سوس. الأحرار قبل هو اللي يهزو، المحايدين قبل كاع متى خرجوا الديمقراطيين علاش والأحرار؟ انت كتعتبروا الأب الروحي ديالك؟ علاش؟ علاش؟ لأن تعلمنا منه التواضع. تعلمنا منه النضال. تعلمنا منه الوفاء. وتعلمنا منه الاجتهاد. كان عامل شيفور ديال الشاحنة تيجي هنا في لابيس، كنا تنقراو تيهزها في الكاميو تيلوحنا فين ما دا يدينا. وصل اليوم يمكن غناه الله، وصل خدم، كان فلاح كبير خدم، وصل اجتهد. هذا الاجتهاد وما ما قراش، ولكن اليوم تيقرا وتيكتب. ما اليوم تياخذ الكلمة احسن منا في الكلمة، عنده الشجاعة، عنده الجرأة، تيفضح، ما تيحشمش الا بغى يقول واحد الحاجة. اذا هاد الناس بغيناهم حنايا، لان تنقول لك ديك الساعة ماشي الامية هي ماشي الامية هي تتحطم، كلنا اميون دابا نيت. انا امي فاش في الاعلاميات. انا دابا الدري الصغير عندي يلا في عنده 9 سنين ولا 10 سنين احسن مني في بي سي. انت سنوات دوزتيها دابا بغينا نحاربوا الأمية سنوات الإلكترونية. دوزتيها انت في انزكان. نعم. حوالي اكثر من 30 سنة وانت كتشتغل. اكثر من 37 عام. 37 سنة وانت كتشتغل في الادارة وعلى مستوى انزكان. والمناصب الحساسة. المناصب والمناصب الحساسة. فاش تمشي للحبس. مزيان. لحظة. رئيس قسم الميزانية، رئيس قسم موارد البشرية، رئيس قسم السؤال الجبايات، ديالي بعيد على رئيس هادشي. لا، إيوا. السؤال ديالي انا هو كيتعلق نعم. هاد 37 سنة. اشنا هو الحاجة اللي خرجت على انزكان؟ القهاوي. كيفاش القهاوي؟ ما بين قهوة قهوة قهوة. كيفاش؟ علاش حتى هادشي كاع حتى في ميامي؟ قهوة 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 ما كان مشكل. عادي. لا، ما عادي. ولكن شنو هو الغريب فيها؟ الغريب كيفاش هذه، خرجت على الغريب إنزكان؟ لأن القرارات التي تتخذ على صعيد المجلس البلدي تتخذ في القهاوي. تلقى 4 قاعدين دايرين الدورة بوحدهم، 3 دايرين الدورة. هي أنت موظف تتمشي مع 8 وسط البيرو، يلا تفطر في القهوة، تيقول لك اودي غتلقى القرار ديالك راك غتمشي للقسم الحالة المدنية. واحد آخر تيجي تقول له أنت القرار ديالك غتمشي للقسم التقني ولا غتمشي للجبهات البلدية. واش مازال باقي هادشي لحد باقي، وفي تمشي وتلقاه. امتى تسنى شكون اللي داروه؟ سقوا الناس اخبار لان كنت تدار في القهاوي. هذا انا امتى عمر انت تسلمتي شي قرار ديالك في شي قهوة؟ ماشي تسلموا في القهوة، خديت الاخبار في القهوة. تنفطر تيقول لك غتلقى القرار غتمشي وتمشي تلقاه. ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثة. ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثة. كاينين. إنزكان ممكن تخرج من هاد مثلا تخرج وتطور الاحسن وتخرج من جميع المشاكل ديالها. يبدا التقطيع الانتخابي جديد، ماشي التقطيع الاداري، ماشي على مستوى الولايات والعمالات والدوائر والبشويات والقيادات. التقطيع الانتخابي. شنو تقصد به؟ على التقطيع الانتخابي، الدوائر الانتخابية البرلمانية تعاود لها التقطيع، والدوائر الجماعات المحليه، ما يسمى اليوم بالجماعات الترابيه، فيها الجماعات القرويه البلدية والحضريه، فيها مجالس الاقليمية والعماله ومجالس الجهة والغرف. يبدا تقطيع انتخابي جديد. راه لا يعقل، راه كانت تيزكي غتولي نيويورك ديال سوس، ولكن في التقطيع الانتخابي ديال 92 ركبوا لها هي تتعرج، وزادوا عندها كتف واحد، وزادوا لها الجرف، وزادوا لها الرصد، وغرقت، وحيدوا لها الواجهة البحرية. الرصد كلهم ماتوا في البحر. راه الماء ديال تراست يضرب في الكوزينة ديال اخي الساكن في تراست، وما عندها الواجهة البحرية، داها المجلس البلدي ديال اكادير. واش تعقل؟ البحر داز عليه زكان في تراست، فين داز البحر، وما عندي زكان مترو.